هلا والله يا جماعة، اليوم عندنا سلسلة جديدة وهي من Roblox، اللي هي Blox Fruits والجزء الأول. فيلا خلينا نبدي. طبعا ما تشوفون، مثل ما تشوفون مستواي 1، فيلا خلينا نبدي. طبعا هاي فكرة اللعبة اللي ما يعرفها، نظل نكتل ويكون مهام يعني، ونكتل، وهذا ال level مثل ما تشوفوه جوا يزيد لحد ما نقدر يعني نصير يعني شوي شوي نقوى. هو اكو جزيرات، يعني شوفوا هذيك جزيرة وهاي جزيرة هناك، شوفوا هذني لازم كلهن نكملهن، واكو عالم ثاني واكو عالم ثالث، يعني السلسلة كلش طويلة. فيلا أول شي نروح ناخذ مهمة. مين ناخذ مهمة؟ من هذا تشوفون ناخذ مهمة، ندوس 1، ندوس أول وحدة وأول وحدة. هسه لا يا معلم، السلام عليكم. نروح هسه نكتل، شوفوا نكتل هيجي، ندوس على هاي، شوفوا جسمك كذا مشنج. وانا عندي خاصيات ترى هنا، شوفوهن هذني لهنا، انا كلهن راح اشيلكم عليها. شوفوا عندي هاي وي بس هاي، وشوية شوية من الطوال يعطوني خاصيات كومة. يلا هاك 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 هاك. شوفوا حتى يعطوني فلوس فوق 36، شوفوا من الكل يعطوني فلوس واقدر اطور. يعني شوفوا هسه كل ما يزيد مستوى يعطيني هنا، اقدر اطور هذني السيف، ونقدر نجيب سيوف يعني هم. بس هذول ايش قد مستواهم؟ 5. شوف ما بقالي شيء، ووصل level 2 او يعني يزيدك level ين. يلا تعالوا اكتبكم. هاي شو هاي؟ وين راح؟ طن لك، تعال موت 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 موت. شوفوا وصلنا level 2، حطونا هنا نقدر اطور 3 تطويرات. اطور مثلا هاي، شوفوا اطورها ال level 4، شوفوا. فيلا عندي فلوس 214، فاقدر اشتري، واقدر اشتري فواكهات، يعني شوية يقووني فاكهة وبها خاصيات. هسه نرجع ناخذ مهمة، كل ما نزيد مستوى نرجع ناخذ مهمة. هاي الضوء وش ما علينا، ناخذ مهمة. يلا هسه نرجع نكتل هذول يرجعون يمثلون. هي طبعا الجزيرة مالتها، الجزيرة الثانية يمكن الجزيرة، لا شنو الجزيرة، الغابة. أنا افتكر أنا ياخذ جزيرة. عاد ولا بقى بس واحد اقتل ووصل لمستوى 3. لك تدخل، لك تعال، ها والله تعال. شوفوا طبعا اقدر اسوي هاي، شوفوا زد مستوى 3، وشوفوا هذول يعني اقدر هيك اسوي. ومثل ما تشوفون هذا الاخضر الدم الجوا وهذا التعب، شوفوا يعني انا اسوي هيك يعني ينقصن. ها شنو هي؟ هاي ما عندي شيء. شوفوا تعال، ها، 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 تعال، تعال، تعال. طبعا هم يعني من نوصل لمستوى مناسب يعني يقولون نروح لهيج جزيرة، هم يعيشونا هنا، بعدنا احنا ما واصلين لمستوى مناسب. تعالوا لك، تعالوا. عندي 3 تطويرات مثل ما تشوفون. نريد ندخل غلط هسه. نطور هذا. طيب، يمكن هسه نقدر نروح على شوفوا، يعني هاي من ندوسها يدلينا على الجزيرة من نروح. خلاص، خلينا نرجع نتابع الفيديو. حبايب، طبعا مثل ما تشوفون فتحت لنا الجزيرة اللي هي هاي، شوفوها، هذيك اللي هي الغابة. ولهنا وصلنا لنهاية الفيديو. لا تنسون اللايك والاشتراك وتفعيل جرس الإشعارات، وانتظرونا بالفيديو الحلقة الثانية اللي راح نروح بيها للجزيرة. وهاي بالحلقة الثانية راح نحاول نروح على الجزيرة الثانية الثالثة. هشنو حبايبي، طبعا إذا مشترين فاكهة وننزل بالماي نموت. ومنا نشتري قارب. ونحن وصلنا لنهاية الفيديو. لا تنسون اللايك والاشتراك وتفعيل جرس الإشعارات. مع السلامة.